في بداية هذا الفيديو إليكم هذه المراجعة لما درستموه عن السعال الديكي. تسبب بكتيريا عصوية الشكل مثل التي تشاهدونها على الشاشة مرض السعال الديكي، وهو مرض معدٍ يصيب الممرات التنفسية العلوية، وينتقل عبر الهواء أو عبر لمس العينين أو الأنف أو الفم بمصدر للبكتيريا، مثل يدي الرجل هنا. تسبب البكتيريا ضرراً في الممرات التنفسية وتؤدي إلى تراكم المخاط فيها، مثيرة بذلك نوبات شديدة من السعال المتبوع بصوت الشهقة المعروف عند استنشاق الهواء. تستمر الأعراض المرضية للسعال الديكي حتى 12 أسبوعاً، وتقسم هذه المدة إلى 3 مراحل اعتماداً على الأعراض التي تظهر على المريض. هنالك أيضاً عدد من عوامل التغيير التي تؤثر على ظهور بعض الأعراض المرضية أو على شدتها، وهي بذلك تجعل التمييز بين مراحل المرض المختلفة أمراً صعباً، فالأعراض قد تكون أخف وانتقال العدوى أقل. أحد عوامل التغيير هو التعرض السابق للمرض. افترضوا أن الأب في هذه العائلة أصيب بالسعال الديكي قبل عدة سنوات. تقوم الاستجابة المناعية في جسمه في هذه الحالة بإنتاج الأجسام المضادة لمحاربة السعال الديكي. هذه الأجسام المضادة أشبه بالعلامات التي ترتبط بشكل متخصص ببكتيريا السعال الديكي والبروتينات التي تنتجها، وبارتباطها هذا تمكن الجهاز المناعي من العثور عليها وتدميرها. عندما يتم القضاء على المرض، تبقى الأجسام المضادة في الجسم لوقت طويل، ولهذا أرسموا جسماً مضاداً بجانب الأب لتتذكروا أن لديه مناعة ضد المرض. وهذا يعني أن جهاز المناعة لديه سيكون مستعداً في حالة تعرضه للمرض من جديد، وسيتمكن من محاربته بسرعة أكبر، وهذا يقلل من احتمال نقله للعدوى لأن جسمه يقتل البكتيريا بشكل أسرع. كما أن الأعراض المرضية المعروفة تصبح أخف أو قد لا يحس بها أبداً. أما الآن فستنتقلون إلى عامل تغيير مختلف، وهو اللقاحات والمطعومات، ولذلك تحتاجون إلى العائلة بأكملها. يمكن تشبيه اللقاح بالتدريب، فلو أراد أحدكم ركض ماراثون، عليه أولاً التدريب بالركض لمسافات أقصر. افترضوا أن الجد أخذ لقاح السعال الديكي قبل فترة بسيطة. بعد أخذ اللقاح يقوم الجسم بإنتاج الأجسام المضادة لمحاربة البكتيريا أو البروتينات التي تنتجها تماماً كما يفعل عند تعرضه للإصابة. في هذه الحالة، إن تعرض للإصابة حقاً، يكون جسمه مستعد لمحاربة البكتيريا كما هو الحال مع الأب. ولهذا أرسموا جسماً مضاداً بجانبه أيضاً. هنالك عدة أنواع من لقاحات السعال الديكي، والفرق بينها هو اختلاف مكوناتها، وجميعها لديه الهدف نفسه، وهو إنتاج الأجسام المضادة لمحاربة السعال الديكي. اللقاح الأول للسعال الديكي هو لقاح الخلية الكاملة، ويمكن الرمز له ب WP. يحتوي هذا اللقاح على خلايا كاملة من بكتيريا السعال الديكي الميتة، وأغلبها بروتيناتها، ويعطى على شكل سلسلة من 4 لقاحات ابتداءً من عمر 2 شهر حتى 15 سنة. ورغم أن هذه السلسلة فعالة بنسبة 70 إلى 90% في تجنب حدوث عدوى شديدة، إلا أنها تسبب احمرار البشرة وتورمها عند موقع الحقنة، بالإضافة إلى ظهور أعراض خفيفة مشابهة لأعراض السعال الديكي. وبسبب ذلك تم استبدالها بلقاح السعال الديكي اللاخلوي، ويرمز له ب AP. تحتوي هذه اللقاحات على أجزاء من بكتيريا السعال الديكي وبعض البروتينات أو السموم الحيوية التي تنتجها البكتيريا. تعتمد نوعية البروتينات والسموم الحيوية الموجودة في اللقاح على الشركة المصنعة.
هنالك نوعين من اللقاحات التي تندرج تحت لقاحات السعال الديكي اللاخلوية، وكلاهما لقاحات ثلاثية مضادة للسعال الديكي والخناق والكزاز. يسمى هذان اللقاحان ب DTaP و Tdap. أولاً، يمثل حرف ال P الكبير هنا أن اللقاح DTaP يحتوي على جرعة أكبر من السعال الديكي، كما أن الجرعة الأكبر تعطى على شكل سلسلة من 5 لقاحات، وتعطى للأطفال عندما يكونوا في الشهر الثاني والرابع والسادس، وبين الشهرين 15 و18، وبين السنتين 4 و6. فعالية هذه السلسلة في تجنب التعرض للعدوى الشديدة تتراوح بين 80 و 85%، ولكن الآثار الجانبية لها أقل من لقاح الخلية الكاملة. يجدر التوضيح أنه ما من لقاح قادر على إعطاء المرء مناعة كاملة ضد السعال الديكي. الأمر نفسه ينطبق على التعرض السابق للمرض، فهو لن يعطي المرء مناعة كاملة ضد المرض. والسبب وراء ذلك يعود إلى انخفاض نسبة الأجسام المضادة في الجسم مع مرور الوقت، وهي بذلك تصبح أقل فاعلية. وهنا يأتي دور لقاح Tdap. يعمل هذا اللقاح عمل الجرعة المنشطة، ويؤخذ بعد 5 إلى 10 سنوات من التعرض للمرض أو أخذ اللقاح الأساسي. يمكنكم تشبيه الجرعة المنشطة بدورة مراجعة. لربما قمتم بأخذ دورة مراجعة لموضوع معين بعد مدة من دراسته كي تتذكروا المعلومات من جديد. وهذه هي آلية عمل الجرعة المنشطة. فلربما تعرض الجد للإصابة بالسعال الديكي عندما كان أصغر سناً، ولكنه بحاجة لجرعة منشطة ليستعد جسمه لمحاربة المرض من جديد ولزيادة نسبة الأجسام المضادة التي انخفضت مع الوقت. يجب على الجميع أخذ الجرعة المنشطة، ولكن هناك عدة فئات من الناس الذين يحتاجونها أكثر من غيرهم. منهم من لديه مرض تنفسي أو نقص في المناعة. ولو افترضتم أن الجدة تعمل في مركز رعاية صحية، فعليها أخذ اللقاح لتجنب نقل العدوى من شخص إلى آخر. وبالنسبة لهذه العائلة، فعلى كل أفرادها أخذ اللقاح لأنهم يعيشون مع طفل رضيع، ويجب حمايته من الإصابة بالمرض. وأخيراً، على السيدات الحوامل أخذ لقاح DTaP بين الأسبوعين 27 و36 من الحمل، حيث يمكن للأم أن تنقل الأجسام المضادة التي ينتجها جسمها إلى طفلها، حيث سيتمتع الطفل بعد ولادته بمناعة ساكنة ضد المرض، حتى يصبح قادراً على أخذ اللقاح عند عمر الشهرين. هنالك ارتفاع في حالات تفشي مرض السعال الديكي، ويعتقد بعض العلماء أن ذلك يعود إلى تغلب بكتيريا السعال الديكي على اللقاحات الموجودة حالياً، ولكن السبب على الأغلب يعود إلى عدم أخذ الأطفال للمطاعم أصلاً، وعدم أخذ البالغين للجرعات المنشطة، مما يرفع نسبة انتقال العدوى ويجعل الأعراض المرضية والمضاعفات أكثر حدة. وهكذا نكون قد وصلنا إلى نهاية الدرس.